مساء النور عليكم، اموركم هانيه؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا كاملين بخير وعلى خير، عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة يا رب. وفي هذا الفيديو غادي نشارككم معكم الاجواء ديال التحضير ديال سليلو. اليوم رحنا في المرحلة الاخيرة ديالو، غادي غير نجمعوا المقادير ديالو وغادي يطلع عندي عكوزتي باش نصوروه معكم. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما تنساوناش من les likes ديالكم، les commentaires، وتبارطاجيو الفيديو. وإلا عجبتكم القناة فمرحبا بكم، اي واحد اشترك كنتمنى ان شاء الله تفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الوصفات. المهم هنا غادي يطلعوا عندي، فحاولت انني دغيا دغيا ندير كاسكروت اللي يكون ساهل سريع ويكونوا كذلك شي حاجات اللي زوينين. اول حاجة بديتها خوضت البغرير هو الاول، حيدته عليا وغادي نبدا نصاوب واحد الحريشه. غادي نحتاج ليها واحد الكاس ونص ديال سميده الحلوة، سميده رقيقه، واحد شوية ديال سنيده، معلقه صغيرة ديال سنيده، وشوية ديال الملحة كذلك، غير نص معلقه ولا معلقه صغيرة ديال الملحة، ما تكثروش الملحة بزاف. وغادي نجمعها بواحد شوية ديال الزيت، ربع كاس ديال الزيت ديال العنبه، نزيد واحد ال sachet ديال ال vanille ونحاول نبسبس هذاك الخليط. تدخل ليه الزيت كاملة غير بالمعلقه، راكم ما محتاجينش ديروا يديكم نهائيا. نزيد واحد البيضة ونحاول نخلطها مزيان تنسجم مع العناصر، وغادي نجمع كلشي بواحد الكاس ديال الحليب غير بالمعلقه، محتاجين لا ديروا يديكم لا والو. وغادي ندير واحد ال sachet ديال خميره الحلوة، غير واحد راه كافي، حيت كتجي رقيقه وزوينه، هذه كتجي رائعة وسهلة سهلة. ديروا اتاي عمر وخدموها صافي. غادي نجيب المقله غندهنها بالزبده مزيان ونرشها بالسميده حتى هي مزيان، ونديرها فوق عافية مهيله. ما نخليوش هاد l'étape هاد المرحلة بالضبط خصها دار هي الاولى قبل ما نبداو نصاوبوا الحرشه. نديروا المقله هي الاولى باش une fois نصاوبوا الحرشه ما نخليوهاش تشرب بزاف والا غتجيكم قاصحة. وهي هكا باقية سائله، نخويوها في المقله ونسرحوها هكا بيدينا غير هكا، سرحوها بيديكم او لا ضربوها هكا مع ال potager باش ما يبقاوش دوك الفقاعات. وصافي خليوها على عافية مهيله طيب تتبان لكم نشفات من الفوق. هنا انا خليت البغرير كيخمر، الا بغيتوني نشاركو معكم كيجي رائع، مقادير مضبوطة 100%، اللي دارتو من اول تجربه ينجح ليها ان شاء الله. غادي نشاركو معكم، كونوا هانيين. انا صافي انا كندير جوج مقيلات باش دغيا كنزرب. اتاي راني رده كيطيب، الحريشه حتى هي وكذلك، وبغرير جوج مقيلات دغيا كنسربي. هنا صافي الحريشه راها نشفات ليا من الفوق. صافي دابا غنجيب شي طبسيل ولا اي حاجة وغادي نقلبها. صافي العافية مهيله باش ما تحرقش، ضروري تكون العافية مهيله، راه غير صبروا على ما يجي فين الطيب البغرير تسالي وحتى كتكون حتى هي سالات. جوج مقيلات كيعاونوا بزاف بزاف. صافي انا راني كملت كلشي، غندوز نغسل المعينات بين ما يطلعوا وان شاء الله غادي نحطوا كلشي في الطبيله. ولدي غير كيشوف الكاميرا كيتم جاي حداها، عييت ما ندرقها ولكن ما عندي ما ندير بغا يبان. صافي وها كسكروت ديالنا وجد. ما كاين ما احسن الصراحة، مرة مرة يجي اللسان هكا كسكروت ديال الدار، بغرير ولا حرشه ولا مسيمنات. مرة مرة كنخرجوا شي شوية على المألوف، بعض المرات ما كنكونوش مساليين، ما كنقدروش اننا نصاوبوا بحال هذا الشيء، ولكن مرة مرة الانسان يحيد شوية الوقت من راسو ويصاوب. دابا غادي ندوز معكم نسليلو. عندنا هنايا كاوكاو، صوجا، زنجلان، اللوز، وعندنا حبه حلاوة والنافع، القرفه، الكوزه وإلان والمسكه حره. هنايا كاع كلشي المراحل درتهم عكوزتي، قلينا اللوز، قلات كاوكاو، هذاك الزنجلان حتى هو مغسول منشف منقي مزيان. اهم حاجة في هادشي كاملة هي السيد اللي شرينا من عنده قال لنا غير جيبوا كلشي انا نطحنوا لكم. حتى الدقيق تا هو حمراتو عكوزتي حيداتو عليها وصافي. دابا غادي تبيت تجمع هاد المقادير كاملين. بالنسبة للزيت كنجمعوه بها، الزيت راه هي باش قلينا اللوز، قلينا بها اللوز نفسها هي باش غادي نجمعوه. حنا ما كنديروش الزبدة، ما كيجيش المذاق زوين. المهم هما هي هكا كتصاوبوا، عكوزتي هكا كتصاوبوا. صراحة انا ما عنديش مع سليلو، ولكن بالضبط هذا اللي كتصاوب رائع زوين كيعجبني بزاف. ديما كديروا ليا cadeau فاش كنولد ولادي بجوج. ال cadeau ديال خالتي هو سليلو الله يعطيها الخير. هنا كتغربل الدقيق باش ما يتكونوش فيه دوك الكويرات وصافي. دابا غادي تبي تجمعوا بالمقادير كاملين. فاش طلبتها تصور معايا قلت لها انت خالتي غادي تصوري معايا، قالت لي شوفي نصور معاك ولكن حاجة وحده غادي تفرشي ليا فين نجلس راه ما نقدرش نوقف. قلت لها صافي غير كوني هانيه طلعي. شكرا ليها بزاف بزاف مسكينه. ايوا صافي دابا ها هي جمعات هادشي كامل. انا راه غير صورت، انا راه ما صراحة ما درت والو. فاطمة الزهراء وخالتي هما اللي قادوا هادشي كامل. وصراحة تيجي سليلو زوين كيف قلت لكم، ما عنديش مع سليلو بزاف، نقدر ناكل شوي في السيمانة، غير مرة في السيمانة ناكل طبيسل صغيور صافي. اما زعما يوميا لا، عكس ولدي وراجلي عزيز عليهم سبحان الله العظيم، الناس اذواق. واحد شوية المليحه كدير خالتي باش كتصحح بها الذوق. نسيت ما قلت لكم السكر glacé حتى هو كديرو نتوما كل واحد والمقادير اللي كيدير. مثلا حنا درنا كيلو اللوز، كيلو كاوكاو، درنا 2 كيلو ديال الدقيق، وتقريبا درنا شي كيلو حتى ديال الزنجلان. وهنايا كتضيف الزنجلان صاين هكاك محمر، واللوز حتى هو اللي خلاتو حتى هو مقلي ومهرمش باش كيعطي داك هكا داك ال croquant فاش تكونوا كتاكلوا سليلو. وهذا هو الشكل ديال النهائي ديالو. صراحة كيجي زوين بزاف بزاف مرمل. انا ما كيعجبنيش داك المعجن بزاف كيوحل ليا، هذا زوين بزاف تاخذوه. انا عزيز عليا في رمضان، surtout في رمضان كناخذوه هكا مع كاس ديال الرايب كيجي رائع. وصافي دابا هنا راني كملت ندوز غسلت المعينات اللي بقاو حتى هما ونشفتهم. وهنايا بغيت نشارك معكم هاد الفكرة اللي كندير البراد. انا فاش كنغسل البراد بحال هكا، هاد البراد ديال الضيافين كنحاول كنعمرو هكا شوية بالكلينكس باش ديك الرطوبة كيمتصها هذاك الكلينكس وما كيبقاش زعما كيخسر لكمش، ما كيصديش لكم. انا هذا راه عندي منيمته والحمد لله باقي بنفس l'état. خليت لكم لهنا وتهلاو فراسكم، ان شاء الله نشارككم معكم فيديوهات جدادين. ما تنساونيش من les likes ديالكم، واي واحد abonné في القناة فكنتمنى يفعل الجرس حيت بزاف الناس ما كيوصلوهمش les notifications ديالي. السلام عليكم وتهلاو فراسكم. سلامه.